إن الطابون الفلسطيني من التراث الذي تحافظ عليه المرأة الفلسطينية في بلدة الزاوية. فالطابون هو قالب ترابي مفتوح السقف تبنيه الفلاحة الفلسطينية بيدها من التربة الجيرية بعد خلطها بمادة السبن والماء، ثم تقوم بتعريضه لأشعة الشمس حتى يجف، حيث يغطى بعد ذلك بالرماد وروث لحيوانات الجاف أو ما يسمى بالزبل. نجيب حوار من الهيش، بنروح على الجبل، في هناك حوار منطقة زي مغاير جدودنا هيك بكوا يقولوا هذا حوار، تجيبوه بكوا يبنوا منه البيوت. الحوار بيوت زمان قبل اللي بحجر، بنجيب من الحوار هناك. بنجيج على واحد كبير في السن في بلدنا، احنا من الزاوية، بتعجنوا مع سكن ومع تبن هذا الحوار، وبتبلش بتبني طوق، بتعمل طوق على الأرض، وبعدين تبلش تبني في الطابون شوي شوي تنها تبني. لما تخلص الطابون بتعمل له هيك دويرة من فوق على الباب، وبنجيبه نكحف جورة تقريبا أبو أقل من نص متر، وبتجيب فيها 3 أكياس زبل، بندير فيها كيسين زبل وبنولع فيها النار. يوضع داخل الطابون حجارة صغيرة ملساء يطلق عليها اسم الردم، ثم يوقد عليه النار حتى ترتفع درجة حرارته لدرجة كافية لإنتاج العجين، ويتم المحافظة على درجة الحرارة هذه باستمرار من خلال إضافة الزبل يوميا على الطابون. بنوقد على الزبل نار عشان يعطي حمل جوا الطابون على الرضف اللي لقطناه والجلد يسخن. بندمل السكن اللي حطيناه على الديال على فوق الزبل، وبندشره من أول يوم لثاني يوم. ثاني يوم بغدا جميع الزبل اللي حطيناه جميعه نار، بغدا نار على الجلد، وبنكشف شوية عن الغطاء وبنقيمها. بنغدا عجنين ليخمر العجين، باجي بخبز فيه من أول ما أحط الرغيف جواه، بعرف إنه الطابون حامي ولا ماهوش. إذا الطابون مثلا حامي ومليح، الطابون أجم ظابط، الطابون 100%، بحط أول لما أحط الرغيف بتطلع ريحة الخبز بسرعة، بتطلع له ريحة الخبز، بصير أول طابون إحنا بنسموه مزفت، اللي له نكهة خاصة. الفرايش بنعملش إلا في الطابون، ولا إله طعم إلا في الطابون. حتى أغلب جيل اليوم أنا بشفك عليهم، لما يجوا عنا ونطعمهم بيقولوا منين هذا الإلي، بيقعدوا يقولوا لي من وين هذا بتجيبوه؟ أقول لهم عندي طابون، بيصدقوش، بيقولوا لجوزي إنه يعلم اللي مرتك عاملة طابون وإنتوا عندكم طابون. هذا الطابون بده يظل عندي آثار فلسطيني، تراث فلسطين هذا، وأنا الحمد لله رب العالمين مشيت على وصية أمي. هي عندي هذا الطابون الحمد لله، بعجن وبخبز، واللي بدها تجارة تيجي تطلبه من عندي الأخرى بعزش عنها وبقول لها تعالي. والحمد لله رب العالمين عندي بخبز، وبعد مخبز بشوي فيه بطاطا وبندورة وباذنجان. أيوة شويت بطاطا بفعج لأولادي مع زيت، وباذنجان متبل بعملهم بدل ما اشتري من الدكان مصنع. هذا تراث فلسطين، احنا الفلسطينيين بنفتخر في هذا التراث، وان شاء الله رب العالمين ما عمرنا بننساه. يتم تجهيز الكمية الكافية للأسرة من الطحين والخميرة والماء الساخن، ثم تبدأ بعجن الطحين، وعند الانتهاء تتركه مقدار نصف ساعة حتى يخمر، ومنها للبدء بعملية الخبز ذات الرائحة المميزة.
يعني بتمنى منى من الله إنه تراثنا يظل ما ينقرضش، لأنه هذول الطوابين الأيام هذه فش منهن كثير. يعني بتمنى إنه يظلوا الناس يحافظوا على الطوابين، وبتمنى كل واحد يعني يشجعني إني أظلني عامل طابون. اللي بده خبز ياكل لي، يعني أنا بعمل وببيع، اللي بده خبز بعمله، بده كراس بعمله، اللي بده فرايش بعمله. منه بساعد أولادي في البيت، يعني بجيب حاجاتهم من برا شو بدهم، ومنه ببيع أنا بتسبب. وبظلوا هذا تراثنا، وأنا بفتخر في تراثنا، تراث فلسطين. تراثنا هذا هو الأرض، هو الوطن اللي إحنا متمسكين فيه في فلسطين. مهما عملت لنا اليهود وشو ما عملت وشو ما هيأت لنا، إحنا ما بنتخلى عن تراثنا ولا عن أرضنا. التراث هو الأرض والأرض هي التراث. أحن إلى خبز أمي وقهوتي ولمسة أمي. أحن إلى خبز أمي وقهوتي ولمسة أمي. وتكبر في الطفولة يوما على صدري يومي. وتكبر في الطفولة يوما على صدري يومي. وأعشق عمري